يا اختي بنادم غير تيفطر. راه هي كنخاو. قعدي يا اسراء، قعدي. واخا ماما. بركة عليك من الكاش، بركة عليك من الكاش. راه اختي برد برد الحال. كنتي معايا مزيان وحق الله راه نايصه. الله خوتي لا عييت وحق الله العظيم. انا فطرت غادا للحمام. بدلوا معايا دوك الحوايج كلهم، صافي عييت. عرفتي الموبيل الاخر راه نقي. انا كلشي صبنتو. وحطوه ليك البارح في الصابون. انا كلشي، شوفي شحال صبنت البارح. هادشي اللي دار عمري بالصباغه ماشي عند الجنين. دابا كاع باقي نخرج به عمرو بالصباغه. الواحد بسيط ترى الصباح. ماشي نتوما اللي الدوية. كتحمروا به. الدوية. ماشي نديرك داويه. الدوية. الداويه كاين شي داويه. ايوا السلام عليكم، كي دايرين؟ هذا هو فطورنا. اشنو فطورنا؟ سير سير دوزي، عطية الملحة، سير عطية الملحة، بلاتي وقف عطية الملحة. هذا عشا تاع الدوي. الله خوتي زوينة وتاع الحريره باش انا راه كنشرب غير حريره وكاس ديال العصير. دابا عاد حسيت وطنوض، دابا عاد حسيت شوية بالجوع، بغيت ندير هاد الحريشه، عزيزه عليا الحرشه، انا ندير فيها فرميجه. لا ناكل ندير فيها الفرماج. ندير فيها فرميجه وشوية ديال العسل. عندها. عزيزه عليا الحرشه انايا. ما كنحملهاش انايا، ولكن انت اللي كنتي كتجينا بالزيتون كليته، انا ما كناكلش الحرشه. دابا عاود لكم هذيك الزيتون، لا والله هذيك كاع ما بقات طارت مني. لا وإسراء حتى هي جدات. كلشي كلا هذيك الزيتون، عاد فيها زيت العود والزيتون ما بقاتش، والله ما بقات. والاخرى العادية بقات. كانت هذيك. العادية بقات. المهم صوب من عندهم. العصر العصر. اليوم ماما ما كانتش عليا، ما عصرت كاع العصير وداك الشيء. جات لنا كلشي، والله الا كلشي شفتو مزيان. شرطنا الغريوات، المهم داكشي. لا خليك يا ماما ولا خلي لك ميمتك. امين. امين، الله يخلي لكم زعما مواتكم لعب معاكم. كلشي شريتو طالع، ما كنتش ما طلبت شي 5:30. 5:30. واش باقي بغيتي تطيبي؟ واش باقي بغيتي ديري؟ ما ساليتش. اللهم نشري لهم كلشي من الزنقة ونوض. انت بنادم راه غير الشهوة وداك الشيء، غتفطر تشرب غير كاس العصير. ماما تشري، ماما تشري. دابا ماما تشري تشري معقودة. بلاصة ديال الموت واعر، زين انا غلطت هنا نيت. كنت يعني صافي ما بقيتش. دابا الناس. يلا دابا الناس العين كتاكل، العين اللي كتاكل. انت عايزه بعالي. كيبقاو يشريو ويطيبوا ويحطوا ويشريو ويطيبوا، في الاخر ملي كدوي المغرب كيبقاو يشربوا في الطبلة. راهي كتلقى كلها عمر. علاش ما نديرش القياس؟ الحاجة اللي بغات تكال ما نبداش نبدل في الماكلة ونحط. هاي. هذيك كتسمى اللطا. هاي. اللطا كتسمى. كاينه عندنا رميسه بنت فاطمة الزهراء. ايوا انت هي دابا شي داكشي بقى. لا القياس مع حين شريتي كون جبتي باش. لا عندي نيت البريوطه وما في الفريغو وما قديتهمش، ما كنتش. هاي راه شفت كنتي تشوف. جوج كوميرات وزعما. وزوينين البارح ما بقاوش. واعر. المشاهدين واحد العمارة بسيطة وواعره، انا بدوها نشاركوها معكم. عرفتي علاش؟ حنت بحال ما تحملهمش انا طبع الفران، طبع الفران تيعجبوني يكونوا مقليين. شتي المقليين كي جا. تيكونوا بنان، تيكونوا مقلمشين على طبع الفران، طبع الفران تيجيو ناشفين. ماما اي حاجة صحية ما بنيناش تلاحظيها. سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم. دابا انا اليوم ما غاديش ندير العشاء في راسي. زيدي هادو تطيبوا شي حاجة، تجيبوا شي فيديو شوفي لا تطيبوا لك داكشي زين. حاجة درت حاجة خالتي، انا حاجة ولا حاجة. الله يعطيها الصحة، ما عندي ما نقول. بصح. والله لا حويدكه، والله لا حويدكه. طبخ الدجاج. عندها. انا اليوم ما غاديش ندير العشاء، عرفتي علاش؟ شي حاجة. جاب لينا الدجاج والبطاطا طلعت لنا في راسنا. لا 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 ماما وياك. ما وياك. طيبهاش، باقي البيض ها هو الفرماج. لا ماما هادشي ما فطرنا به. لا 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 هادشي ما بلاش عشاء. لا. هادشي ما بلاش. ديروا les pâtes ولا شي حاجة خفيفة. لا. نتوما كاع ما عندكم مع التغماس، هما كاع مع التغماس. ديري لنا سباكيتي بالبيشاميل والفرماج. ما فيهاش ما تشرب انا العشية. انا تنجرب نصيبها، يصيفطوا يجيبوا شي 5 دراهم، كيفما ما غاديش يجيبوا حدا الحمام ولا 10 دراهم، غادي نجيبهم حدا الحمام عند داك الراجل، نتقداو وندخلوا الحمام تنجيبهم معايا. كتشريها وديرها في الصاك، انت تدبكي. داكشي اللي بنجيب. الفرماج غزال. داكشي اللي بنجيب نتقداو وندخلو معايا. واحد الفرماج عنده وزاد داك. ناري شحال ضيعت. بلاتي. غير شوية وتيكثر معاك. يا 5 دراهم نشري من عندو 5 دراهم تناكلها في الحمام. انا كنديرها في الخبز، كنجيبوها في طول طلع نشدو من عنده واحد الله، كنقول لها 5 دراهم تعطيني مطلوعه، كنجيب جوج فرماجات اخرين تنزيدها. تيبيع واحد الكريويصه فيهم الزجلان واعرين. دوك ندوري. كنت نشريهم الاسراء، تنشري لها وحده تنشري لها وحده تنتا معايا. المهم هو الفرماج عنده الفرماج الاصلي وخزان. ايوا كنت طالعه لي التوجه واحد الصباح، كنت ديال الحمام ومشيت عنده، مشيت بلا فطور بحال هكا. تصنتوا المشاهدين، وانا نقول ليه عطيني مطلوعه، عنده مطلوع بهاد الصينيه، قلت زعما نهز النص والنص نديرو في الشاكوش. عطيني واحد المطلوعه، عطا ليا تليت ليا واحد 10 دراهم تاع خالتي شوفي علاش هادشي، شوف. تاع شتي على هاد ال cachet ما قدرتش نخدم به، واحد 10 دراهم تاع الفرماج وواحد جوج فرماجات وواحد دانات. يلاه بغيت نفطر بغيت ندخل للحمام، ما طيبتش الفطور انا حتى بعد انا ما باقيش نمشي ليه. ايوا فعلا عبر ليا داكشي وانا نهز انا ديك نص مطلوعه وهزيت ليه الموس، غير انا هزيت ديك نص مطلوعه وهزيت داك الموس، ولقيتو مع داك الصباح مقطوع ولا ما عرفت مالو، تسيف عليا جدا كتهزي الموس وجدا كتهزي ديك نص مطلوعه وتحليها هنا. وحق الله وشكون اللي دارها ليك ومع من تشاورتي؟ عرفتي شنو هو دار ليا l'enquête. انا شوفي، هو دوك الناس الشارفين الا جبتيهم تيكونوا معصبين بوحدهم، ما عرفت علاش. اش فيها الدينا هزيت انا؟ لا جالسة معانا. الدراري اللي كيدخلوا من المدرسة ملي كتشري من كل الفرج قال لك لا داكشي، قال لك خايب وفيه الميكروب وممنوع عليا، ولا جاو صحاب الحال قلبوا لي قالوا لي تنقبض ديك الخبز هنا. فاش كان مبقاش داكشي تاع نقاد المصوصه كلها في المدرسة، شحال مبقيتش فاهمه هاد اللقطة. قلت تخرجي عليا واش بيني وبينك، هزي عليا وقتي عطيني اتساع. وعرفتي شنو هو؟ قال لي الله بتت ليا تندم، ندمت علاش مشيت عنده مع الصباح وقلت ليه عطيني هذاك داك الخبز نطلع وسميتو، ندمت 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 ندمت. عندك ماما في الحمام. دخلت للحمام عند البنات تنسب، قالت لي ما فيك لا وقع ليا والو، وقع ليا مع داك قالت لي ديك الجلاسه تانا قالت لي واحد والله واحد النهار قالت لك شديتو انا طلق مني انا وشد في واحد البنت تاع قالت لك ديك البنت الله يعطيها الصحة عطاتو علاش. فايده اللي ما تخليش حقها. قلت انا ما نقدرش نتعامل مع راجل كبير ما كاينه معنى. هي صح. وعايرني وسبني وقلت له اسمح لي السي الحاج، اسمح لي لا درت شي حاجة شحال في خايبة. الفيديو؟ وحق الله العظيم هكا قلت له اسمح لي 8 دقائق. اسمح لي الحاج لا درت لك شي حاجة خايبة، اسمح لي الله يرحم والديك. ولكن طلعتني التصاصه ملي دار ليا هكا، قلت لها دوك كون هي كانت واحد اخر كنت شديت فيه، ولكن راجل كبير وجبت شديتي ويا جيب على قرب قرب ولكن الكبار ما كيتجبدوا الصغار بزاف داك الشارفين. خالتي 7. باغي معانا بهاد اللحظة. صافي بقى لي نهار، صافي صافي 7. صافي زكاي زكاي زكاي. 7. نوض راه حفظت لك. تطير تطيري. 7. واش السوق كنتي في 27؟ ويلي كاع ما قطعتو. وصلت. قاعدة انا 7 في الفيديو 8 يا انت زكاي ويا خوتي على هاد الجيب. بحال قطعت. هاد الجيب راه لا اله الا الله. زكاي. لا بغيت نضربك. عزيز. بيجي بيك. جي القمش ما يحشم ما يعمرش. انا نقولها معاك. لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله بحلو فيا مضغة. انت قلتي باقي تبعت هاد الحوايج بالطوال. ما تعاونيش وما عرفتي كل واحد حوايجو طويل الاسراء ولي كل. هيا هيا ما تخافش. طويهم باش تدخلوهم direct لي مريح، انت ما طويتهمش تبقاو مكركرين فوق المضربه ولا كترميهم راه. خالتي دعوة معكازة خالتي ما تنقصاوش. انت زينة. خالتي انا ولا سماح ولا هادي؟ انا. خالتي دابا قولي خالتي الصراحة شفتي نعاونك انا. بلاتي كنت كنت تكون كنت تحرك الكاس. ما هي مشات دارت دارها ودارت شغلها، هي ولات تدخل للتلفزيون ما تدخلش تدخلي في بيتها. ما هضرك كتشقي على راسك ماشي تشقي. ها حنا دابا حنا المزيدين. شوفوا يا خوتي واش تي داك الشيء كتابع كان ما خصكيش راه يدوز لك الكاس، يعني خاصك ضروري تنوضي تغسلي. هما هنا ما خصنا هما كاينين ليا العجلات. ولا عجله نسيك الاخرى الا ما حرفتها ما يحركوا. واسمعوا نتوما زعما راه داركم انت الا ما درتي فيها حاجة ما كاين اللي يديرها، تعرفوا هما هي الخسارة. ايوا هضري مع المشاهدين، الله انت هضري باش ما ايوا تتخدمي. المشاهدين، نديرو فيديو بركة علينا، تجمعنا معكم ووريناكم غير وليتنا مورا الفطور وداك الشيء. صافي يا هما قولي لك هادشي شحال. وتابعونا، الله يتابعكم الستر والتيسير، وتابعونا الله يتابعكم الخير اخوتي، الله يحفظكم لينا ويخليكم لينا يا ربي، وعواشر مبارك.